هذا القمع بكل انواعه على السريع، على السريع. ها كاك فوق انا، هذا قص قص على الشباب على جسر فهد، هاي على السريع. الله اكبر. هاك شاهد القمع، شاهد القمع، شوف القمع بالناصريه، القمع، شوف القمع بالناصريه. هاك شاهد، هاي الحكومة، هاي القوات الامنية، شاهد الشباب. الله اكبر، الله اكبر عليكم. هاك طلق حي، هاك شاهدوا ما يحصل في الناصريه. بس الشباب ما تراجع، قافله قافله والله، حشود الناصريه قافله على جسر فهد. لا اله الا الله، لبيك يا حسين. الحسين ينصرنا على الظالمين، وتعودنا نسلك طريق الحسين مهما يكون. ماكو، هاي الناصريه متعوده على الموت، تواجه بكل طريقه. هاي هنا جرحى، جرحى شهداء. هاك شاهدوا.